السلام عليكم، شلونكم وش اخباركم؟ صار لنا فترة نسمع عن ارتفاع اسعار السلع والمنتجات في السوق. وايد ناس يتكلمون عن جشع التجار. من كذي قلت خلوني اسوي لكم هالحلقة وان شاء الله اقدر اوضح لكم اللي صاير. في الفترة اللي راحت كنت امر على بعض التجار المعروفين والعزيزين علي عشان اسلم عليهم واطمن على حركة سير العمل في ازمة كورونا، واستنتجت منهم الأسباب اللي أدت إلى ارتفاع أسعار السلع والمنتجات في السوق. بلخصهم لكم كالآتي. أولاً، التضخم اللي صاير. التضخم معناته الصرف يزيد عالمياً أكثر من العرض، وأغلب الصرف يكون مقابل شنو؟ ديون، فيؤدي إلى تضخم في الأسعار. ثانياً، أسعار الشحن زادت بسبب تكدس الكونتينرات في مكان معين وقلة اللي موجود، يعني العرض أقل من الطلب. وبعد زيادة الطلب على الشحن خلت تجار الشحن يرفعون أسعارهم فوق. ثالثاً، الضرائب على بعض المنتجات لحماية المنتجات الخليجية. يعني مثلاً نعطيكم مثال بسيط صار في بعض المنتجات الخليجية أو حفاظاً على بعض المنتجات الخليجية فرضوا على التاجر ضرائب. يعني مثلاً إذا أنا بايب خلينا نفترض رخام من الخارج من الصين ولا من تركيا، في ضرائب عليه أكثر. ليش؟ لأن في منتجات خليجية محلية فيبون يحمونها. رابعاً، نظام اللي يتبعون المصانع اللي هو يسمونه just in time انشل في أزمة كورونا بسبب شنو؟ سكت المصانع. شلون يعني؟ اللي صار ان just in time نظامه ان انا ما ببتدي اصنع الا اذا عندي طلب. انزين اذا ببتدي اصنع بمواد اوليه معناته ان انا اذا ببتدي اصنع لازم اروح علاقتي تكون زينه مع الموردين يعطوني المواد الاوليه. انزين اذا هذاك صك المورد وانا مصنعي صك لين فتحت ما عندي، لازم اشوف الطلبات القديمه، لازم اشوف الموردين. هذا الشيء ادى الى تاخر الانتاج، فبديهيا العرض اللي في السوق اقل من الطلب. خامسا، ارتفاع أسعار المواد الأولية بعد بسبب الوقوف في أزمة كورونا، وقوف الإنتاج. أعطيكم مثال، في أزمة كورونا بعض المزارع وقفوا الإنتاج فقل المعروض في السوق. لين يقل المعروض اللي في السوق يبيعون اللي موجود بأسعار أغلى، يتكلف فيها من مسكين التاجر البحريني عشان يوفر لكم البضائع في السوق. باختصار ان التاجر ترى ما بيرفع سعره في هذه الوقت الا اذا ارتفعت عليه التكلفه. ترى على فكره في رقابه عليهم من وزاره التجاره والصناعه والسياحه، يجزاهم الله خير على هالمجهود اللي يسوونه. خلوني اقدم نصيحه لبعض التجار، اذا ما في سبب لرفع الاسعار هونوا على الناس يا جماعه، وانا متاكد انكم تسوون هالشيء مجرد للتذكير. ان شاء الله قدرت افيدكم باللي استنتجته. نشوفكم على خير ان شاء الله. فما الله.